لا اله الا الله محمد رسول الله، الصوت السلام، حسبي الله ونعم الوكيل، شنو الله محمد رسول الله. شوف سبحان الله العظيم، هاد جوج لدونات ديال واحد السيد جاي عندنا من القنيطره، بيع وشري الله يسهل عليه. دابا الغريب في الامر يا ربي السلامة، الا جينا حققنا في هذا الفيديو هذا مزيان، شوف يا ربي السلامة. دابا هاد الشخص هذا هنا عنده سحر ترابي، ولكن هاد السحر الترابي يا ربي السلامة، واش هو فعلا نيت هادشي اللي خرج لينا من هاد اللدون سحر ترابي ولا عنده سحر الدفائن؟ شوف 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 الخطر اللي كان نتعرضوا ليه بعض المرات. واش سحر ترابي؟ واش عنده سحر الدفائن؟ واش عنده سحر المقابر؟ او عنده سحر تحت الارض؟ او عنده سحر الدفائن في العتبة ديالو؟ وداك الشيء اللي غنبغيو نعرفوا ان شاء الله باذن الله، غنبحثوا فيه ان شاء الله باذن الله. ها هو وسط الفاعل تارك، طلبوا من الله السلامة والستر والرزق، وهادشي كله ان شاء الله غادي يبان. الحاج عماد مرحبا بك، اجا السي الحاج عماد، اجا مرحبا بك. الله يسقيك من حوض النبي، والله يفاجئها عليك، الله يعطيك خبزه بلا محايا، والله ينصرك على من عاداك. الاولى على الله، والثانية على الله، والثالثة بكلمه لا اله الا الله محمد رسول الله. وسلام مرضي الوالدين، الله يفاجئ عزيز عندي قدام. وسلام مرضي الوالدين، الله يعطيك خبزه بلا محاين. وسلام مرضي الوالدين، الله يمحنك ولا يمرتك يا ربي يا ربي. يا الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هاد الحصة هادي خلاونا ب 72 عشبه وباوراق السدر وشي حاجة اللي زوينة كتحيد عليك الطاقة السلبية، تحيد عليك خلاونا الامور، خلاونا اللي كتكون مثقل عليك من ناحية الشياطين من الانس و الى اخره. اسال الله رب العرش العظيم ان يشافيك وان يعافيك وان يفتح عنك من كل سوء بابا وان يسهلك في المنام والقلب ديالك. شوف هادو كاملين تعطيلات، تعطيلات فاش في الامور ديالو الدنيوية، ليست تعطيلات في الصحة لحد هاد الساعة. هادو كاملين كاينين تعطيلات غير على الطريق كيف كنقولوا، يعني هذا خارج لي على طريق وفيه بحال ملون، فيه كتابات وطلاسيم، يعني الطريقة ديالو شي غير طريق العمل ديالو او طريق الدنيوي ديالو او في طريق الاشياء اللي تيبغي. يعني عندك وقف كيف كنقولوا، ماشي وقف مادي، ولكن ان شاء الله الحمد لله، ولكن المادة اللي بغيتي او الحالة اللي بغيتي تحركها بعض المرات عندك فيها التوقيفات. كاينين اعداء السن يضحك السرقة في الخديعة، ولكن هنا اغلبية كله هنايا هذا الشيء هذا كلهم كاين رشاه في هذاك المكان، يعني بدون سابقه لشخص المعلوم، ماشي بحال بيك انت. هاد الناس اللي كيخدموا هادشي مخلطين كيف كنقولوا حصان ودراس، واللي داس يتأذى والحمد لله عندك حصان ديالك وعندك شغل وجا في وقته، داك الامانة جات في وقتها باش دير ياك ما عندها زعما باش ما تبطلش. عطينا مرضي الوالدين، الله يفاجئ عليك والله يحن عليك من حال حيه والشبه ان شاء الله باذن الله نديروها. الله الله، هنا تما كيف قلنا لك مرضي الوالدين كاين سحر ترابي. دابا هاد السحر الترابي هو اللي تيدور لنا في راسنا، كي خصنا نديرو ليه. غادي نقرب عاوتاني هكا باش نصفي لخويا الزريبه ديالو. هذا هو السحر الترابي يا ربي السلامة. دابا قبل ما نطرقوا لخويا خاصني اول حاجة نقي ليه رحبته هنا ان شاء الله باذن الله. الله يا ربي، بسم الله. دابا هي قضية التصفية، هانت شوف وطراب طراب، شوف انت اللي غادي شوف وطراب احمر، يعني حتى البلاصة اللي كيعطيك التاكيد، يعني البلاصة ماشي غنقول لك كان كتلعب في شي حاجة، ماشي هنا بلاصة هي ارض حمريه، ماشي غنقولوا حنايا ما يمكنش امر ديال الوالي انك غتكون كتستعمل شي هاد ان النار غتخرج لك هذا. شوف هاك شوف، وهاد التراب هادي يعني كيف كنقولوا التراب بحال داك النوع ديال التراب ديال الخضرات وديال داكشي اللي كيكونوا جاي في داكشي ديال الخضرات بحال ديال الطاطات وديال سميتو وكمل من عندك، فهمتيني اللون ديالها. ومن البلايص اخرى مرضي الحمريين كاين حتى هضروا كلام مع شي ناس، وتحياتي الناس قنيطره حتى شي هضروا كلام مع الناس اللي كيتعاملوا معاك، يعني بحال كيف كنقولوا بعض المرات حتى كتشد كلشي في يدك وشوية كلشي تيهرب، فهمتي اش كنقول لك ولا لا؟ بصحاب السيما وداك كيخدموا معاك في البيطون اللي كيدخلوا لك فهمتي ولا حتى كتشدهم شوية كلشي كيتقلب. ها شوف اخويا هاك هاك يا ربي السلامة، هاك ها شي هاك ها. دابا الا غتقولي دابا بحال هكا كتشوف هادشي دابا بعداش هو كيتلون، مرة ازرق مرة، ولكن تما ليك صحاح. الا كانوا كزاره راه هما كزاره. انا يا سيدي ياك ها كيفاش خصو يتصفى. بسم الله، بسم الله والحفيظ الله وكلمة لا اله الا الله محمد رسول الله. غدا نموتو الله. الله الله، هي الاولى على الله والثانية على الله والثالثة كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله. السلام مرضي الوالدين الله يسقيك من حوض النبي. السلام مرضي الوالدين الله يعطيك خبزه بلا محين. السلام مرضي الوالدين الله يفاجئ عليك. الله اكبر. عرفتي فين ضرب لي داكشي؟ شي كون حبست لك على هنا معاك وما ضربش لي هنا، كون هذوك اللعيبات التويشيات كون، اقسم بالله هذوك التويشيات اللي كاينين عرفتي كون ما تضربوش لي دابا هنا. تهز الطلوع. ايوا انت اخويا الشي الاول درك كيدير الاولاني ياك. مرحبا بناس قنيطره، تحياتي لناس قنيطره. هذا سيدي قول الرجال ما كاينينش ديال فاس، هكاك بغيت نصيفطك بخاطرك ياك. هذا مع شخص معروف في تجارات كبار في مدينة قنيطره، في مواد كيف كنقولوا مواد البناء، ولكن لا داعي نقول لكم في قنيطره فين بلاصة، وما خاصوش السكين يهضر. كاين شحال من بناي كاين تما، ولكن الصوت اللي هضر غيعرفوه. تحياتي وغنقطع الله يدير الخير خويا على سلامتك وبصحتك. الشفاء.